القنوات الناقلة لمباراة منتخبنا الوطني العراقي في تصفيات كأس العالم 2026 أمام الفلبين في البصرة. هواي قنوات راح تبث مباراة منتخبنا الوطني العراقي أمام الفلبين بالمجان، بس شباب لحد الآن ما عالين على كل القنوات المجانية اللي راح تبث مباراة منتخبنا الوطني في تصفيات كأس العالم. بس اللي أعرفه أنا ثلاث قنوات 100% راح تبث مباراة منتخبنا الوطني في تصفيات كأس العالم. قبل لا أبلش لكم الفيديو، like ومتابعة وحركة ال explore وإعادة نشر، ودز هذا الفيديو لصديقك حتى يستفاد، وكمل الفيديو للنهاية. هسه نجيكم للقنوات الناقلة المجانية. شباب، القنوات الناقلة لمباراة منتخبنا الوطني بالمجان: قناة العراقية الرياضية راح تنقل لكم اياها على العادة مو مشفر، والقناة الثانية العراقية الرياضية اللي اسمها بالانجليزي دائما تنقل لكم مباريات دوري نجوم العراق. هذين الاثنين مجانية راح تبث لكم مباراة منتخبنا الوطني في تصفيات كاس العالم امام الفلبين في البصرة بتاريخ شهر الثالث يوم 21 بالشهر المصادفة برمضان، الساعة ب10 ضبط بتوقيت مكة المكرمة. القناة الثالثة اللي هي مشفرة، قناة الرابعة الرياضية، هاي مشفرة، هاي هم راح تبث المباراة مال منتخبنا الوطني امام الفلبين. واذا ما عندكم هاي القنوات المجانية اللي قلت لكم بيها، كتبوا لي بالتعليقات حتى انزل لكم الترددات مال القنوات وتضيفونها يمكم بالتلفزيون مالكم اذا ما عندك هاي القنوات. شباب، لا تنسونا بال like والمتابعة وحركه ال explore وإعادة نشر. في امان الله.